فطرتش على بالك يوم تسأل عني وعيناي اسمي شرف احمد، هذا اسم فني خديته على الاب ديالي الله يرحمه عشان اظهر به اليوم على مسرح ديفوس. الله عليك يا سلام عليك، ان شاء الله يكون شرف. ان شاء الله ان شاء الله. انا بيعني لي المطرب اللي ورايا لما بسمعه وهو يغني وكاني اسمع سيدي. الله، صوت نظيف، صوت حلو، ما عندك عرب زياده بس عندك حضور، وانت بتغني انت واثق من صوتك. انا اقدر اعطيك وخليك تكون نجم في ذا فويس. شهادة أعتز بها. ميرسي بوكو. شكرا شكرا بزاف. مبروك إن أحلام لفت لك، أنت صوت حلو فعلا. ومش عارف إيه الحكاية دي يا سميرة، موضوع التكنيك ده موجود في المغرب العربي كله. صحيح. العرب الضيقة جدا دي أنا احترت. يمكن التربة عندنا. هو طابع أكبر. وبعدين غير صوتك ما شاء الله عليك جميل وحضور، وكثير بنات حلوات رح يصوتوا لك. شكرا بزاف. ميرسي بوكو. شكرا لكم كاملين.